محمد. حبيبي. ذب الموبايل. هذا بيتي، قول. اريد موبايل. شو تسوي؟ اصدقائي عندهم موبايلات، كلهم يبون ببجي. تلعب ببوجي؟ ايه. بس تجيب الشهادة ناجح انا اجيب لك، تمام؟ حبيبي، هسه قوم ادرس على مود تنجح ونجيب الشهادة ناجح. يلا قوم ادرس. شو قلت؟ يعني شلون اسولف وياه؟ ما عندي فلوس وشغل ماكو ويريد موبايل، وانا وعدته بس ينجح اجيب له هدية. صدق خلنا خبر هذا بلكي يطلعني من الشغل. الو، ها استاذ، شلونك؟ شو اخبارك؟ اقول لك الله يخليك والله.